هلا رايحين فتنا على ما بعرف زبالة ولا شو سعود. هون هاي كلها تعتبر فيلات على اساس منطقة مسكلسة. هذا سلام. ديروا درنا هالطلة اخي. ما اصلا ما عم ديروا شيء عشان ما اصور حالي. ليه؟ خود خود. والله هذا القعدة حلوة المساء عنده. والله راحت معنا ساعتين القعدة هون لك. ما قلنا لك طولت القعدة هلا. لك طلوا طلوا الصيادي وسلاح بيلمع يابا. لك في عصفورة لونها رمادي. والله أحلى من الكشتة وأحلى من بيتا، بس هذا مو مزبطها. لكن المهم شو ما كان ليش ليش فارات. بسكليتة اسمها فارات. والله قاعدة حلوة على الصبح. والله مسكلسها. والله هون خرج شوي هلا. خلص طفي.